هيا بسم الله، نبداو بطاطا فليو تاعنا. نحطو الزيت شوية بزياده، بطاطا فليو تحب الزيت بزياده، والدرسه اللي هي توم، فلفل قرون والملح. في الزيت يتقلاو bien، الدرسه تاعنا تتقلى لنا، بالكو الثوم تاعكم تتحرق. نجيب البطاطا اللي قطعتها en rondelles، الخشن تاعها هكذا نقولوا واحد 3 ملم، ونرميوها directement في هذيك الدرسه. شوفوا هكذا نقلي البطاطا تاعي bien في هذيك الدرسه. Alors كاين يديروا شوية طوماطيش وكاين يديروا غير العكري، انا راني رايحة ندير شوية طوماطيش. في هذاك ال bol ندير قسم غير قهوة طوماطيش وندير عليها الماء سخون ونمرق. انا نمرق على جهة خطره واحده، voilà. اللي هنا تحب تزيد شوية عكري تقدروا تزيدوا شوية عكري. Alors هنا البطاطا ما تتغمش بالماء، بطاطا فليو ما تحبش بزاف الماء. مرقوا ايه، شوفوا بصح ما تتغطاش بالماء. هاي لك هاكو تشوفوا كيفاش راهي. دوك هنا نغطي نخليها طيب. البطاطا تاعنا راهي طابت. واش ندير هنا؟ جبت الفليو اللي غسلته، هذا جابوه لي من الجزائر، اليوم الحقني، اليوم الحق. غسلته نشفته bien ودرت الربطه complète. بطاطا فليو لازم ديروا بزيادة الفليو، ماشي غير هكذاك شويه. Voilà درت الربطه كاملة كبيرة هي، الله يبارك. دوك نغم ونخلي واحد 3 4 minutes ونرمي البيض تاعي، نخلي غير هذاك الشويه الفليو يطلق لي البنه مع البطاطا. نجي هنايا ونفقص البيض تاعي، بسم الله. Voilà ونغم ونخليها طيب. هاي البطاطا تاعنا طابت، شوفوا قعد غير ليدام ديالها. Voilà نطفيو عليها، نسقيو ونشوفو كيفاش جات. هاي ليك البطاطا فليو ديالي. تحب ليدام بطاطا فليو، الله غالب انا نتبع la recette. ان شاء الله تكون عجبتكم. انايا اليوم je vais me régaler البنات، عندي سنين ما كليتهاش، و j'espère la recette عجبتكم. نتلاقاو dans une autre vidéo. Bonsoir les filles.